السلام عليكم، كي راكم؟ مراد لاباس غاية؟ الحمد لله. انا وحده من تلمسان، كنت باغي ندير demande visa وما كنتش نعرف، ما نكذبش عليك، ما كنتش نعرف من نبدا، ما كنتش نعرف. نهار الاول 2019 درتها انا وبا، درنا، ما كانتش عندي l'assurance، هي درنا فيزا تاع فرنسا ما عطاوناش. والحمد لله 2020 درت registre commerce لروحي، خاطر انا فوتوغراف، بصح عندي registre commerce درته مصور متنقل، photographe ambulant. قال لي c'est bon، قال لي نحتاج غير photocopie déclaration d'existence و le NIF. قال لي تحتاجيهم؟ قلت له oui نحتاجهم. هي ادالي غير photocopie. Pourtant هادوك نقول لكم تقدروا عاود تجيبوهم غير من السيبر، هادوك تداو لي l'original، نقدر نجيبهم من السيبر، بصح انايا قلت له نحتاجهم. قال لي c'est bon، قال لي نحتاج غير الفوتوكوبي. هي ما داش غير هذا، ما داش غير الشهادة الشخصيه، fiche individuelle، هذيك قال لي ما نحتاجهاش. فوتوكوبي تاع ال passeport وهذوك اللي زعما دير فوتوكوبي كاع في التالي، الوراقي كاع دير لهم فوتوكوبي ما يحتاجهمش. يقول لي ما نحتاج، نحتاج قال لي غير ال page الاولى ولا عندك فيزا من قبل. انا عندي فيزا من قبل تاع الترك، هي درتها له. قال لي هادو اللي نحتاجهم، هذا ما كان. هي الحمد لله. هي ما كنتش نعرف كيفاش ندير، ما كنتش عندي واحد التجربة تاع registre commerce. الحمد لله، والله العلي العظيم كنت نتفرج في اليوتيوب بزاف، ها نتفرج، انا نتبع ال sport بزاف والله العظيم، ونزيد en même temps عاود نشوف هذه تاع فيزا كيفاش ندير، حتى طحت في هذه la chaîne تاع اليوتيوب تاع مراد فيزا فاموس، والحمد لله سبحان الله طاحت لي في هذه تاع registre commerce. بقيت ندور ندور، طحت فيها. والله العلي العظيم صدقوني صدقوني، اقسم بالله العلي العظيم الا كنت كي نكمل الصوالح نروح نقبض ورقة وستيلو، ورقة وستيلو، والهضره اللي يقولها نماركي الهضره، خطره الكلمة اللي نقولها نكتبها بالعربيه، نقولها نكتبها، اللي ما نفهمهاش نكتبها بالعربيه، اللي نفهمها نكتبها بال français، بشوية بشويه. المهم نبدا لكم في كيفاش درت. انا درت الترويج حساب البنكي، درت 3 mois، درت فيها 50 مليون سيفا في العام ندخل. L'assurance خلصت، شوف، عامي الاول تاع 2019 خلصت 3200 عامي الاول في العام هادي. عامي الزاوج ثلاثة ومانيش عارفه واحد la somme، والله ماني عاقلة، ماشي بعيدة على 237 الف. عامي الثالث خلصت 4450، 4200 ولا 454، لا ماني عاقلة. L'essentiel 4 ملايين وواحد الصرف من الفوق خلصتها. خلصت، هي كنت نسقسي، كنت نتبع مراد، ما نكذبش عليكم، نتبع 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 نتبع، هي كنت نزفت لهم، والاخ اللي معاه كنت نصيفط له في الواتساب، نصيفط له في ايمو، نصيفط له، هي الحق كان يجاوبني. هي درت 50 مليون، كان اللي يقول لي ديري 30، 20. واحد من l'agence لا قال لي ديري 20 مليون، قال لي السيفا، قال لي بزاف ومنا. انا تبعت مراد، درت عليهم، درت 50. قال لي من الاحسن، بعد الاخ اللي معاه قال لي ديروا 50، درت 50. اعطاوني السيفا تاعي، عطاوني الكواعط كاع اللي كانوا خاصيني، الحمد لله. وباش درت ال rendez-vous دفعت، قبضوا لي، بصح في l'agence قبضوا لي ال rendez-vous، صيفطوا لهم في معاد 15 16، 15 هكا ماي، وردوا عليا في جوان، ردوا عليا في جوان، ردوا عليا مع ال huit، خاطر راني عاقلة ال huit ولا ال six ولا والله ماني عاقله، خاطر واحد trois، واحد 2 jours، un jour على رمضان، على العيد، استغفر الله الكبير، 2 jours قبل العيد الكبير ولا 3 jours، والله ما راني عاقله. راني عاقلة على هذيك ال moment تاع العيد الكبير، الناس كتجري وكنا نجري. وهذه عيطت لي اللي تخدم في l'agence وقالت لي الاخت ها ردوا عليك، عندك ال rendez-vous le 17 جوان. ما نكذبش عليكم، فرحت وطلبت ربي والحمد لله. هي بدي تخيلوا عطاوني سيمان، هي تحسب، لخاطر حنا كي عيدنا قامت لي مع الاثنين لهيها، عاد نجري على les papiers تاوعي. انا الحمد لله كنت وجدت نهار الاول les papiers اللي عليهم العمدة تاع registre commerce. صدقوني l'assurance ما تخسروش معاها. صح النكوه درتها بشهادة الميلاد، درتها en français، وديت معايا fiche individuelle عاود en français. هي كي مشيت جات ال tour تاعي، صح دخلت وهذه بقى عليا، قال لي واش تعطيني شو، ما داوش عليا. يسقسيوكم يقول لك باللي ال registre تحتاجه. انا قلت له وين نحتاجه؟ هي قال لي اعطيني غير الفوتوكوبي. هذه اكدوا لي عليها. قال لي تحتاجي؟ قلت له نحتاجه. قال لي صح اعطيني غير الفوتوكوبي. قلت له ها هو الفوتوكوبي بالعربية وبال français. قلت له راني déjà دايرت له légalisation. قال لي واه مليح. قال لي عطيني réservation l'hôtel. عطيته réservation l'hôtel، عطيته agence de voyage، عطيته le NIF، عطيته قولوا لي عليها extrait de rôle، حصل كاع الصوالح عطيتهم له. سيفا عطيتها له و les photos. صحة هي درت l'adresse تاعي في واحد l'enveloppe وهذه باش يردوا عليك وهذه هي صحة سنيت وهذه، وخرجت عاود تصورت صحة وخرجت. قال لي عندك dossier complet والله يسهل. مشيت، كي مشيت شوف le 17 دفعت، ردوا عليا le 17 juillet، le 17 juillet قعدوا لي الشهر. انا كي طلعت الحساب سما l'enveloppe وصلتني le 17 juillet. l'essentiel انا le 17 juillet عيطوا لي والحمد لله، عطاوني un mois الحمد لله يا ربي. ونشكروا الاخ مراد، والله شوفوا ساعفوني، تبعوه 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 تبعوه. شوفوا هي الحاجة الاولى تكلوا على ربي، توكلوا على الله، توكلوا على ربي. شوفوا صلي وادعي ربي، صلي وادعي ربي، وشحال ما دعيتو ربي مليح. والاخ مراد تبعوه، الشيء اللي راه يقوله لكم والله لا صح. انا كانوا كنت نسقسي منه ومنه يقولوا لي هادي وهادي وهادي، ساعة كي بقيت نتبعه والله الا كنت نتبعه خطوة بخطوة خطوة بخطوة. انا تاع الحساب البنكي كنت غادي ندير تاع الدينار، كنت غادي ندير 6 mois، كنت غادي ندير 6 شهور. بصح كي خرج لي ال rendez-vous سبحان الله الحمد لله يا ربي، دعاوي الخير ودعاوي الوالدين، وكنت ندعي ربي، نصلي وندعي ربي. 3 mois، كي درت 3 mois قلت دخلت للشهر الرابع، دخلت للشهر الرابع دفعته، خاطر juillet دفعت الشهر الرابع حتى هو دفعته والحمد لله يا ربي. والعقبه ليكم ان شاء الله، وبارك الله فيك يا اخ مراد. شكرا شكرا شكرا، والله راك داي دعوة الخير من عند كاع الشعب، وبارك الله فيك.